السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نكملوا في لافونيتيك. جيتكم اليوم باش غادي نشوفوا الدرس ديال لو سون اي. دونك وقتاش نديروا لها لا ترانسكريبسيون فونيتيك، سوا لو اي فيرمي او بيان لو اي اوفير، باش ما نتعطلوش. دونك نبداو. كيف ما كتعرفوا ان لو سون اي عنده بليزيور فاصون دو prononciation. Donc, نقدروا نلقاوه comme ça, surtout à la fin du mot, ou bien avec EI, ou bien E accent aigu, ou bien avec E et accent grave, avec un accent chapeau, avec AI, les deux voyelles AI, et ainsi de suite. Alors, revenons. Maintenant, on va voir la transcription phonétique du son et quand on va écrire le A fermé et le A ouvert. Alors, نبداو بلو A fermé حتى نساليوها وندوزو لو A ouvert. دونك اول حاجه اللي غادي نهضروا عليها بالنسبه للو A fermé، دائما كنهضروا على لو سون، شنو كتسمع، الصوت اللي كتسمعو. نهضروا في الاول على à la fin فاش كيكون، نبداو بالسهله. Donc, à la fin de syllabes, comme des exemples. Alors, comme né, oui, chez. عطيتكمها فينا غير ب EZ، donc غادي نشوف d'autres. Voilà, on a des, on a clé, Sarus, donc on a aussi نعطيو boulanger. Et voilà. هادو كاملين اللي غادي نسطر عليهم دابا خصهم يتكتبوا بلو اي فيرمي. هادي كامله هادي. دونك غادي بحال الا بغينا نديرو ترانسكريبسيون غادي تكتب هكا ني، كلي تكتب هكا ك، لي، بولونجي اي انسي دو سويت. دونك هاد لو اي غادي تكتب اي فيرمي. Donc, une autre règle. Le plus important pour moi, c'est que je donne la règle, j'explique, je donne des exemples et c'est à vous de faire la pratique chez vous. Alors, on continue. On a le « et » avec un accent aigu. دايما ملي تشوف le « et » avec un accent aigu دايما غادي ديرها « et » fermé. نعطيو مثال. On a référence. D'autres mots, par exemple, on a téléphoner. Voilà, on a référence. فاش غادي نجيو نديرو لا ترانسكريبسيون مثلا ديال référence، شنو غادي نديرو لها؟ d'accord. بالنسبه لتليفوني نديروها قبلتها تي est fermé, les est fermé. Faux ici phoné. واش غادي نديرو هاد لو او ouvert ou bien fermé؟ يلا الدرس اللي فات. دونك غادي نديروه ouvert. علاش؟ حقاش قبلتها consonne prononcée وغادي نديرو à la fin un et fermé. Donc on continue. On a se prononce quand on se prononce et. Donc je parle maintenant du son et toujours. Donc quand ou bien ce qui s'écrit, ce qui s'écrit avec AI. ولكن هنا غادي نهضروا avec AI en fin du mot. باردون على الكتابه، كنكتب شويه بالزربه وكتبان شويه. دونك comme exemple on a le mot vrai.
Le verbe avoir au présent de l'indicatif, on dit j'ai. Donc, هذه كتكتب في la transcription est. وهاد est كذلك كتكتب le est fermé. ملي كيكون عاوتاني عندنا لو فيرب كونجوغي، هادي كا وحده اخرى، ملي كيكون لو فيرب كونجوغي au futur simple. Donnons un exemple. عندنا exemple بحال le verbe faire. Je ferai. Donc هاد اي نديرو لها لا ترانسكريبسيون ديالها، ها هي اف. هاد او كيفاش غادي تكتب؟ غادي تكتب او. دونك ferai. Voilà. Je mangerai, je chanterai, je sentirai, je finirai, je viendrai, je craindrai. ولكن تكون كتسالي ب اي على fin. C'est clair؟ لان عندنا دوطخ فيرب كيساليو بلوس يعني بديك الصوت كنسمع اي مي كتكون اوفير. احنا غادي نشوفوها في لو اي اوفير. اي على فان نهضروا على هاد الكلمه حقاش غادي نوليو نرجعوا لها من بعد باش ما نتلفوش فيها. اي فاش كتكون عندنا كونجونكسيون دو كورديناسيون. فاش كتكون كونجونكسيون دو كورديناسيون راه كتكتب اي فيرمي، ولكن الا كانت في وسط الكلمه احنا غادي نشوفوها فينا، ولا على فان دو مو غادي نشوفوها فين. عقلوا معايا فاش تشوفوا او تي اي كونجونكسيون، مثلا احمد اي علي، موا اي مي كوليغ، غادي ندير لو اي فيرمي حقاش راها كونجونكسيون دو كورديناسيون. الوغ ندوزو دابا لو اي اوفير. ملي كتكون عندنا اي بلس كونسون، عطيونا شي مثال. الوغ بحال مير، مير البحر، فير الحديد. كوا دوطخ اون ا كونديسيونيل، تنهضروا على الكونديسيونيل بلاتي بويسك راني جبدتو. دونك هادو سي لو كونترير. ملي كتكون عندنا اي بلس كونسون كنديرو لو اي اوفير. المهم كتكون على الشكل ديال الربعه قديما ديال اللغه العربيه، بحال الربعه لي شيفر اغا. دابا كيف قلنا غادي نشوفوا لو اي. كنهضر دائما على لو سون، الصوت. ملي كتشوف الصوت اي كيكون قبلتو دابا دو كونسون. نعطيو ان اكزومبل comme terre. Oui, on a le mot terre, la terre. On a troisième personne de pluriel féminin, elle, ou bien troisième personne de singulier sans s à la fin, féminin. كملوا. دونك عاوتاني فاش كتكون عندنا لو اي avec un accent grave. Donnons deux exemples comme père, ma mère, chère, chèvre. C'est-à-dire هاد لو اي كي كتكتب غادي تكتب هكا، يعني لو اي اوفير. دائما ملي تلقى هادي غادي دير لها اوتوماتيكمون لو اي اوفير. ندوزو ان اوتر كا. ملي كتكون عندنا اكسون سيركونفلكس، الوغ كوم près, tête, d'autres mots, crêpe. Voilà. La même chose. نشوفوا هاد كريب نديروا لها ترانسكريبسيون ديالها. فوالا ك غ كتبوها اوفير، ب كريب، وغادي نسدو الطوفاتين ديالنا. سي كلير.
ندوزو une autre règle. هادو عقلوا عليهم في التالي الا بغيتو حنا كنشرحوا على فان ديال كابتور ديكرون ولا كتبهم من الافضل في شي ورقه عندك مره ضرب عليهم اطلاله باش تميموريزاو دونك يدخلوا لك للدماغ. عندنا ان اوتر اكزومبل ملي كتكون عندنا لو اي neige, d'autres mots on a peine, c'est pas la peine. Donc on a aussi baleine, voilà baleine. On dirait vite fait la transcription du mot baleine. Alors la même chose pardon. هذه هي هذه احنا كيفاش غادي نديروا لها لا ترانسكريبسيون ديالها baleine. صايي دائما ملي تشوفوا هذه غادي ديروا لها لو اي اوفير. كذلك ملي كتكون عندنا قبيله هضرنا فاش كتكون اي في الفيتور وحتى في الباسي سامبل. وي باسي سامبل مزيان ملي تفكرتها. دونك بحال je parlais, tu parlas, il parla, nous parlâmes, vous parlâtes, ils parlèrent. كنقولوا je parlais AI à la fin, كتكتب le A fermé. صافي ناخذوا un autre verbe surtout كيكونوا بالنسبه لي verbe du premier groupe. Alors le verbe manger, je mangeais, tu mangeas, etc. Le verbe balader, je baladais avec AI à la fin. نكملوا نوليو غادي نهضروا دابا على AI. غادي نهضروا على اي ولكن فيها حتى هي لي كا اكسبسيونيل عقلوا عليها سهله. ملي غادي تلقى قبلتها كونسون ملي ما تكونش قبلتها كونسون على فان اي فيرمي راه كتحبس ستوب اي. ولكن ملي كتكون قبلتها كونسون يعني الصوت كيولي عميق يعني كتخرج الصوت سي برولونج. اون اوسي اي بحالاش دومين فوالا دومين لقيناها و ماتيير ديال غرامير. شنو قبلت هاد اي؟ قبلتها كونسون. هاهي قبلتها كونسون. كي غادي تكتب هاد اي غادي تكتب لو اي اوفير. نكتبو هاد دومين هاد دي. هادي كيفاش غادي نكتبو هاد لو او اللي شاف الحلقه اللي فاتت ديال لو سون او خصك تضبط لو سون او ضروري ومؤكد. دو علاش حقاش فيها قبلتها كونسون دونك كتكتب اوفير دو مين ندوزو كذلك كنطقو لو سون اي فاش كتكون عندنا اي avec un accent circonflexe sur le i بحال maîtresse. يلا maîtresse نديرو لها لا ترانسكريبسيون كل واحد ايماجيني كيفاش. دونك maîtresse pardon درت avec i pardon. Je vais écrire le m met. هاد لو اي كي غادي نكتبها اوفير ولا فيرمي؟ شنو قلنا لا ريغل دو كونسون اوتوماتيكمون اوفير. ندوزو ان اوتر كا. دونك ملي كيكون عندنا هاد اي راه في شكل ملي كتكون عندنا اي ولكن متبوعه يعني موراها اما اس. هادي كتستعمل غالبا في لوكا ديال لو كونديسيونيل اولا كتكون قبلتها اي كتكون قبلتها تي على فان اي تي على فان حتى هي troisième personne du singulier au conditionnel اولا كتكون قبلتها فويال او. نعطيو دي زيكزامبل باش نفهموها مزيان. نقدروا حنا نختاروا كاع من غير الكونديسيونيل نختاروا غير مي من بعد نهضروا على الكونديسيونيل. مي دونك شنو عندنا ا اي اس كي غادي تكتب هاد مي في لا ترانسكريبسيون
غادي تكتب ام. سي كلير. On passe maintenant نعطيو مثال فاش كتكون تي à la fin comme le mot كنشربوا الحليب نقولوا الحليب يلا لو لي. دونك لو لي كي غادي نديرو لها ترانسكريبسيون ديالها ال ونسدو. On passe maintenant فاش تكون عندنا لو او. وي ما قلناش فاش كتكون عندنا le E à la fin. نديرو la craie blanche, la craie noire, pardon, jaune, orange, n'importe quelle couleur. craie qui غادي نديرو لها transcription ديالها ك R et le E à la fin. صافي. alors ندوزو عندنا دابا l'imparfait والكونديسيونيل. دونك من الافضل نديروها في شي ورقه واحده اخرى ولا نديروها في هذه النيت ورقه اخرى لان غادي نتخربقوا بالتالي. نهضروا على l'imparfait. l'imparfait ها هي النيت عندنا imparfait في عندنا في التالي غادي تكتب لو اي ouvert. نشوفوا شي فيرب. دونك je cherchais. je cherchais. ديروا له لا ترانسكريبسيون ديالو. حنا عندنا الغرض بشيرشي دونك غادي ندير ترانسكريبسيون ديال ش وهذيك غادي نديروا لها اي اوفير او بيان فيرمي. يلا فكر. دونك انا غادي نديرها اوفير. علاش؟ بقاش قلت ار بلس ش يعني دو كونسون كتعطينا لو اي اوفير. ها هي شير ش شي. سي كلير. je cherchais, tu cherchais, il cherchait وحتى il avec s a i e n t à la fin. il cherchait. دونك حتى هي غادي نديرو لهم بجوج بهم لو اي اوفير. ندوزو فاش كيكون عندنا لو كونديسيونيل. فاش كيكون عندنا الكونديسيونيل ناخدو شي فيرب. ناخدو chercher. je chercherai. نديرو له لا ترانسكريبسيون ديالو. فوالا cher. هنا ماشي اي. فيت زاتونسيون. تبقاو تقراو حاولوا واخا تنطقها هكا تسمعها بودنيك حسن ما دير فوت. chercherai. La même chose, je chercherai, tu chercherais, il chercherait. هادو كاملين كنديرو لهم في التالي لو اي اوفير. وحتى il avec s chercherait avec t حتى هي تنديرو لها لو اي اوفير. غادي نرجعوا لواحد الحاجه اللي هي مهمه. قبيله شنو قلناها فينا لا كونجونكسيون. نسيتها مي دابا ملي تفكرتها مزيان. ملي كتكون عندنا لا كونجونكسيون او تي اي كتكتب اي فيرمي. نشوفوا الكا اكسبسيونيل ملي كتكون عندنا الاو تي ولكن ماشي كونجونكسيون. فيت زاتونسيون هادي راه ماشي كونجونكسيون اللي غادي نهضروا عليها. كتكون بلوتو نكتبوا à la fin du mot ou bien du syllabe du mot. بحالاش بحال بولي. بولي هادي غادي نكتبوها لو اي اوفير. نزيدو اخر اكزامبل. فوالا بريفي. هادي بري هادي غادي نديرو لها لو اي فيرمي. علاش؟ حقاش عندنا اكسون ايغو. وهادي لا ريغل كتقول لك ملي تكون او تي على فان غادي نديرو لها لو اي فيرمي.
كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من لا فيديو، وكنحاول نزرب و en même temps نعطي ليسونسيال باش تفهموا. الوغ بون كوراج اي à la prochaine ان شاء الله. ما تنساوش داك ابوني. ميرسي، au revoir.